يا ودود يا رؤوف يا رحيم، يا ودود يا رؤوف يا رحيم، يا ودود يا رؤوف يا رحيم. أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا، حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا ودود يا رؤوف يا رحيم، يا ودود يا رؤوف يا رحيم، يا ودود يا رؤوف يا رحيم. أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا، حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا ودود يا رؤوف يا رحيم، يا ودود يا رؤوف يا رحيم، يا ودود يا رؤوف يا رحيم. أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا، حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا ودود يا رؤوف يا رحيم، يا ودود يا رؤوف يا رحيم، يا ودود يا رؤوف يا رحيم. أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا، حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا ودود يا رؤوف يا رحيم، يا ودود يا رؤوف يا رحيم، يا ودود يا رؤوف يا رحيم. أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا، حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا ودود يا رؤوف يا رحيم، يا ودود يا رؤوف يا رحيم، يا ودود يا رؤوف يا رحيم. أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا، حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين.
يا ودود يا رؤوف يا رحيم يا ودود يا رؤوف يا رحيم يا ودود يا رؤوف يا رحيم أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين يا ودود يا رؤوف يا رحيم يا ودود يا رؤوف يا رحيم يا ودود يا رؤوف يا رحيم أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين يا ودود يا رؤوف يا رحيم يا ودود يا رؤوف يا رحيم يا ودود يا رؤوف يا رحيم أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين يا ودود يا رؤوف يا رحيم يا ودود يا رؤوف يا رحيم يا ودود يا رؤوف يا رحيم أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين